بمركز امازون دايت بنشتغل على جهاز اسمه 7 ماكس. هذا الجهاز بيشتغل على تقنية ال ultrasound وال radio frequency يلي بيساعدوا على تفتيت الدهون وبنفس الوقت معالجة السلوليت بنسبة 80%. الحلو بهذا الجهاز انه بيشتغل على اي منطقة بدنا اياها بالجسم، ممكن على البطن، الفخوذ، الزنود، وحتى على الوجه. وبكل جلسة بنعملها بننزل من سنتي ل 3 سنتيمتر من محيط المنطقة يلي عم نشتغل فيها. أمازون دايت سنتر، كل ما تبحث عنه وأكثر.